وصفات يبحث عنها الجميع، فعالة للكحة والسعال، ألم الصدر، ضيق التنفس، تنظيف الرئة للصغار والبالغين والرضع. مكونات بسيطة موجودة في مطبخك، كل شيء طبيعي. لهذا سيدتي تبعي معايا لا فيديو من الاول حتى الاخر باش تكتشفي هاد الادويه الفعاله الطبيعيه مع هاد البرد. الكل كيعاني من السعال والكحه ونزلات البرد. اليوم قررت باش نعطيكم هاد الادويه الطبيعيه ديال زمان. لهذا ما تنسوناش من لي لايكات ديالكم للتشجيع والبارطاج باش تعم الفائده على الجميع، وحسبوها صدقه جاريه. نبارطاجيوها مع الاهل ومع الاصدقاء والاقارب باش تعم الفائده على الجميع اكيد. وما نساوش نصليو على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، ونبداو بركه الله ونقولوا بسم الله باول وصفه. وهاد الوصفه معروفه من الازل، يعني قديم كيديروها مواتنا وجدودنا. تسولوني في هذا الفيديو واش انتي طبيبه؟ انا ماشي طبيبه. جدواتنا وامهاتنا وجدود جدودنا كانوا كيداواو وكيتعافاو غير بهاد الوصفات الطبيعيه. اول وصفه كما قلت لكم عندنا هنايا الشريحه، اي الكرموس المجفف او التين اليابس او الجاف اللي كناخذوه بطبيعه الحال وكنغسلوه وكنشفوه وكنحلوه، يعني غير نقسموه من الوسط وخدموا نتوما بالكميه اللي بغيتو. عندنا هنايا الثومه الحمراء، الثومه الحمراء اللي كناخذوا واحد الكميه اللي تكون قد الكميه ديال الشريحه او زياده عليها واحد شويه. كناخذوا كل فص ديال الثوم وكنديروه في الفتحه اللي درنا في الشريحه او في الكرموس المجفف. كيف ما كتشاهدوا معايا انا خديت هنا غير 200 غرام ديال الكرموس او الشريحه، وانتم خذوا الكميه اللي بغيتوا. هذه الوصفه راها يعني كتسمعوا داك الوصفه ديال دقه وبطله، هي هذه. بديت لكم بالوصفه ديال دقه وبطله. كناخذ واحد القنينه اللي تكون زجاجيه ماشي ديال البلاستيك، تكون زجاجيه اللي تكون نظيفه ومعقمه، اي محيناها بالخل الابيض، لان هذه الوصفه راه كتبقى حتى العام حتى شحال ما بقات لينا. غير ديروا بكميه مضاعفه للبرد للكحه اللي كتكون خاويه، الكحبه الفارغه، وكذلك الذبحات الصدريه اللي كتنتج عليها الكحه. كيف ما كتشاهدوا معايا من بعد ما عمرنا داك الشريحه بالفصيصات ديال الثومه، كذلك داك الفصيصات الثومه اللي كيبقاو لينا كنديروه في الجوانب ديال القنينه او ديال القرعه ديالنا. كناخذوا هنايا الزيت الزيتون كميه اللي تكون لا باس بها تقريبا، حتى كنغطيو عليها. ضروري ما نغطيو على داك الكميه اللي درنا ديال الشريحه مع الثومه. وهاد الوصفه هذه راه ما كنتناولوهاش اقل مده حتى دوز واحد 3 ايام، يعني خص داك الثومه كتشرب لينا داك الزيت وكطلق لينا في النكهه ديالو. كذلك داك الشريحه، بالنسبه للشريحه تيقول لك كاين اللي كيفورها، غتفوروها الا كانت ناشفه او جافه. هذه عندي رطبه ما احتاجيتش نفورها. ونمروا الان المرحله المواليه او الوصفه الثانيه. حسبوا معايا شحال من وصفه درت وخليوها ليا في التعاليق، انا ما حسبتهمش. كما كتشاهدوا معايا كناخذوا هنايا نصف برتقاله، نافيل دابا راه موجود او مندارينا اللي متوفر عندكم. هاد الوصفه هذه نزيد ناكد عليها، كديروها منين تكونوا غاديين للفراش، يعني غاديين تنعسوا، الكبار والصغار والرضع. كنأكد على الرضع. كناخذوا داك حبه ديال البرتقاله كنتقبوها بالسكين او بالفورشيط مزيان مزيان، كنديروا معلقه ديال العسل. ضروري يكون عسل طبيعي يعني حر تقريبا، وكنتقبوها بالفورشيط وكنوضعوها على النار كيف ما شاهدتوا معايا لمده تقريبا 3 ديال الدقائق حتى كيبقى لينا داك العسل كيبان لينا بحال يبدا كيبقبق كيغلي. كناخذوا داك الحبه ديال البرتقاله اللي كنا وضعناها في النار مباشره، كنعصروها في واحد الكويس او في واحد الزليفه ونتناولوها مباشره قبل النوم. هذه ما كتخاد لا في الصباح لا في العشيه، كتشربيها كتنعسي كانك خديتي دوليبران او سيبرادين، كتحسي بواحد الصهده وبواحد العرقه كاع داك السخانه كتطلع مع الدد ديالك. بالنسبه للرضع كنعطيوها لهم في هاد السيبواي هادو اللي كيكونوا مع لي سيرو. هذه دقه بطله للرضع عطيوها لهم ما تخافوش. الوصفه التاليه كيف ما كتشاهدوا معايا عندنا هنايا اللفت. هذا راه ماشي الفجل، هو كيشبه الفجل شويه، اللفت اللي كيشابه الفجل كيف ما كتشاهدوا معايا وراه واضح قدامكم في الصوره. بعد ما غسلناها مزيان مزيان كنحاولوا نديروا واحد الثقب في الوسط، يعني كنفرغوها بالسكين او بالملعقه، وداكشي اللي فرغناه نتناولوه. راه حلو كيجي زوين. كيف ما شاهدتوا معايا كناخذ هنايا السكر كلاصي او السكر كلاصي او السكر ثقيل وكنوضعوا فيها وكنغطيه عليها. هاد الوصفه هذه ديروها في الصباح لانكم غتحتاجوها لليل.
كتسمعوا بالانتيبيوتيك، هذا هو الانتيبيوتيك، هذا انتيبيوتيك طبيعي. انا حضرت وحده بالليل باش نوريها لكم اثناء التصوير. من كنديروا داك السيرك كلاصي وكنغطيو عليها وكنخليوها فوق سطح العمل، هذا هو انتيبيوتيك. خذيه يا سيداتي لكل وليداتك الكبار الصغار والبالغين، معلقه صغيره او معلقه كبيره للبالغين، دقه بطله، هذا هو انتيبيوتيك طبيعي 100%. نمروا للوصفه المواليه. كيف ما كتشاهدوا معايا هذا مشروب يعني اللي كيعطينا الطاقه والحيويه وكيغسل الرئتين، يعني كينظف الرئتين. هذا كنتناولوه في الصباح، يعني قبل الفطور او منين نفطروا نتناولوه. من بعد ما كنكونوا نزلات البرد الكحاء الى اخره، كناخذ هنايا شريحه ديال البرتقال، شريحه من الحامض. يعني انا كنعطيكم قياس ديال الفرد، وانتم ممكن تضاعفوا المكونات الا كانوا افراد الاسره مجموعين. كيف ما كتشاهدوا معايا كندير هنايا واحد 2 عريشات ديال النعناع اللي كنغسلوه مزيان، شريحه ديال الحامض وشريحه ديال البرتقال. ممكن ديروا المندالين او النافيل، لكم الاختيار، نغسلوهم مزيان. عندي هنايا معلقه ديال العسل. كيف ما قلت لكم انا ما درتش الحر، يعني شريت هذا اللي تيكون في السوبر ماركت او في الاسواق، حتى هو يعني البديل ديال الحر. ما بقينا نعرفوا من الحر من المزور، المهم خدينا هذا نقضيو به. عندي هنا الماء غليان طايب، كنخوي عليه ونغطيه بواحد الطبيسيل ونخليه واحد دقيقه او 2 حتى كيطلق لينا داك النعناع مع داك الحامض والبرتقال، ونتناولوه بالشفاء ان شاء الله. والوصفه المواليه كذلك كنحتاجو هنايا الزنجبيل اي سكينجبير الطري. من الاحسن ناخذوا الطري، ما ناخذوش داك اليابس او اللي تيكون مطحون، ما عرفناش واش سكينجبير بيغ ولا فيه. ناخذوا هذا اللي كيكون طري، راه كيتباع عند الخضاره. ناخذوا واحد المورسون، راه الثمن ديالو جد مناسب. كنقيو واحد الطريطف وكنقطعوه لشرائح او دوائر حتى يمكن لينا كاع نحكوه في الحكاكه. كيف ما كتشاهدوا معايا كناخذ هنايا ربيع حامضه اللي كنقطعها طريطفات. كناخذ هنايا واحد الكويس كندير فيه داك الزنجبيل او سكينجبير وطريطفات ديال الحامض. انا عطيتكم عده وصفات، يعني الا ما كانت هذه تكون هذه، والا ما كانت هذه تكون هذه. عندي هنايا البابونج، لا توفر عندكم بابونج يعني اللي كيتاخذ بالعبار ديروه، ما كاينش انا عندي هذا ديال لي شاسي كناخذو بالليل او في الصباح كنتناولوه مع الماء السخون ومعلقه العسل. اليوم ضفت ليه الزنجبيل اي سكينجبير والحامض، يا سلام، يعني كيعطيك واحد الانتعاش، واحد الراحه لا توصف. هذا تشربوه يعني منين تفطروا او منين تبغيو تنعسوا. كيف ما كتشاهدوا معايا غادي نمروا الوصفه المواليه. عندي هنايا كذلك المشروب، هادو 3 ديال المشروبات صحيين ياخذوهم البالغين وحتى ماشي الرضع، يعني ما بين 10 سنين الفوق ما فوق. عندي هنا واحد الكاس اللي كندير فيه طريطفات ديال الحامض وعويدات ديال القرفه واحد 3، واحد المعلقه صغيره غير مملوءه من الخرقم، اي الكركم اللي متوفر عنده الخرقوم شعره او زغبه كان احسن، وكذلك قطع من الزنجبيل او نحكوه سكينجبير وملعقه من العسل. غادي نديروا له الماء غليان ونغطيوه كذلك بواحد الطبيسيل ونخليوه واحد دقيقه، يعني حتى يدفى لينا واحد شويه ويطلق داك الخرقوم وداك المواد اللي ضفنا تطلق بعضياتها وتشربوه في الصباح روعه. نمروا الان الوصفه المواليه ديال الثومه، الوصفه الشهيره والمفضله عندي للوليدات الصغار من غير الرضع. يعني من كنقولوا الرضع يعني اللي عندهم من زياده حتى لسنتين، يعني من سنتين الفوق ممكن تعطيوهم هذه الوصفه هذه، من سنتين ما فوق. عندنا تقريبا واحد 4 ديال الفصوص ديال الثوم، وهذه الوصفه هذه الكميه دي تكفي 4 ديال الاشخاص اللي يتناولوها. عندنا 4 فصوص ديال الثوم اللي كنديروهم في الماء غليان ونردوهم على النار حتى كيطيبوا لينا بحال كيتسلقوا تيوليو بحال المعجون، وكنعجنوهم بالفورشيط. كنضيف لهم هنايا معلقه ديال العسل وكذلك واحد 2 أو 3 ديال المعالق كبار من زيت الزيتون. ميكسيو كلشي مزيان ونعطيوهم لوليداتنا منين بغيو ينعسوا. هذه الوصفه ديال الثومه كيف ما كنعرفوا الثومه سخونه ومجهده هي والزيت، نعطيوهم ليهم منين يبغيو ينعسوا. بزاف ديال الوليدات ما كيبغيوش الثومه، ملي كنديروا من العسل كنتلفوا ليهم النكهه. الوصفه التاليه عندي هنايا الزعتر اللي طحنته وغربلته، تقريبا كنحتاج واحد المعالقه كبيره تكون بومبي مملوءه جيدا من الزعتر اكيد اللي منقيوه. ومن بعد ما طحناه ضروري ما نغربلوه واحد تغربيله خفيفه. كندير هنايا معلقه كبيره ديال الزعتر، واحد 2 معالق كبار حتى ل3
ديال زيت زيتون، ملعقه كبيره او صغيره من العسل، ونديروه في حمام مريم، يعني ماشي مباشره فوق النار. واحد كاسخول فيها شويه ديال الماء بحال اللي كندوبوا الشوكولاته، تقريبا مده ما بين 10 حتى ل 15 دقيقه. خصنا نتناولوا هذه الوصفه وتكون دافيه. بالنسبه هذه الوليدات الصغار اللي كنبغيو نعطيوهم زويته مع الثومه وما تيبغيوش داك الثومه، ما كنديروش فيها العسل، ما تيبغيوش يحبدوا داك النكهه ديال الثومه، غادي ديروا لهم بلاصه الثومه كنديروا لهم الزعتر. كيف ما كنعرفوا جميع فوائد الزعتر عديده ولا تحصى، يعني في التجميل وكذلك في الصحه. غناخذوا معلقه صغيره قبل النوم. والوصفه المواليه، الناس اللي كيعانيو من اللوزتين، اي الحلاقم، يعني كيعياهم يديروا في الميديكامون، يعياو يديروا اللي كيتصابوا في هذا البرد، الاغلبيه كيجيهم البرد مع الكحبه مع السعال، وما كيكونوش فيهم ديجا الحلاقم يعني وراثيين كيف ما كنقولوا، غير الحلاقم اللي كيجيو بالاعراض ديال الزكام والبرد الى اخره. يعني كيف ما كنشاهدوا قدامكم، كنحتاج هنايا نص عصير حامضه، واحد المعلقه كبيره من الزعتر اللي كنحكون غير ما بين يدينا او حتى يكون عندنا مطحون، ومعلقه ديال العسل. كنديروا على النار لمده 5 ديال الدقائق، غير كيبدا يغلى لينا كنحسبوا ليه 5 دقائق تنحيدوه من على النار، كنصفيوه في الصفايه. هذا مشروب وتغرغيره، غنشربوا غير معلقه واحده قبل ما نشربوا معلقه واحده كبيره قبل النوم. كنغرغروا، كنديروا يعني في الفم ديالنا واحد شويه وكنغرغروا، يعني داك كنغرغروه ونحيدوه نسيبوه، نغرغروه نحيدوه نسيبوه. كنشربوا معلقه واحده صغيره من بعد ما كنغرغروا هذه الكميه كلها. هي الوصفه المواليه هذه للوليدات الصغار، يعني من الزياده حتى ل10 سنوات، اللي كيكون الصدر ديالهم محلول وبالكحه والى اخره. هاد الوصفه انا شخصيا معتمدها لوليداتي. كيف ما كتشاهدوا معايا، عندنا هنايا كوشه او بومبيرز اللي كنحيدوا له داك الجنيبات، داك التكتاكات اللي كيشدوا لينا باش ما يقنطوهمش، كنحيدوا داك الجنيبات من الجناب ديالهم، داك الساقات. وهاد الطريقه هذه راه كانوا كيديروها مواتنا وجدودنا، غير هما كانوا كيديروها بالصماط او القماط، كانوا كيدهنوا داك الصماط او القماط بزيت الزيتون اللي تكون سخونه، وكيسخنوا القماط وكيلموها ليهم ما بين صدرهم بحال اللي كيجمعوهم. ولكن هذيك الطريقه هما راه كيجمعوهم، عاوتاني منين انفوا كيحيدوا بحال كيرجع يتحل ليهم الصدر ديالهم. هذه ما غاديش تجمعي بها او تزيري عليه. كناخذوا هذه الكوشه بعد ما حيدنا لها داك التكتاكات، ولا عندنا الفاخر كان مشعول كنسخنوها فوق المجمر، يعني غير بهذه الطريقه هذه. ممكن نديروا البوطه وننقصوا ونسخنوها، ندوزوها نديوها ونجيبوها غير تدفى لينا شويه. وهذه المرحله ما نقوموا بها حتى يكون الوليد ديالنا مخشي في الفراش ديالو، يعني ما يمشي لها لا باش ما يعاودش يضربوا البرد. كناخذوا هنايا زيت زيتون اللي كنسخنوها مزيان، والكوشه ديالنا حتى هي راه دفيناها. كنديروا هنايا واحد الكميه لا باس بها ديال زيت الزيتون، وكندهنوها في هذه الكوشه ونصمطوها ليه على هذا الوجه ديال الكوشه. بهذه الطريقه هذه كنصمطوها ليه على صدرو مزيان، ويكون لابس شي حاجه من تحت اللي تكون جامعه، تكون شويه مزيره عليه باش كيتشرب داك الزيت. وهاد الكوشه كتطلق الحراره والسخونيه في اثناء النوم بالليل، وفي الصباح تيصبح كأن شيئا لم يكن بالنسبه للوليدات الصغار وكذلك الرضع. وخاتمتها مسك. يعني منين درنا هاد الادويه او درنا هاد الميديكامون طبيعيين اونتيبيوتيك، يعني ما نفرطوش في هاد القضيه نهائيا. غنجيبوا اوراق الكاليتيس، راهم موجودين كيتباعوا اما عند عطاره او غير قلبوا على ورق الكاليتيس راهم موجودين، يعني كيكونوا في الشجر في الطرقان الى اخره. تاخذوهم 0 درهم، انا خديتهم 0 درهم. كيف ما قلت لكم تناولنا المشروبات وتناولنا الزيوت والثومه والعسيله والى اخره، ولكن باش نحاربوا المشكل من الجذور ديالو، هذا راه ريح، هذا راه فيروس كيجي في هذه الاجواء ديال البرد، ضروري منه من عندي لعندك كيطلق من هذا يشد في هذا، وبعد مرات كيشد في العائله كامله. منين كنتناولوا داك المشروبات والى اخره ضروري ما نقوموا بهذه العمليه. كنجيبوا اوراق الكاليتيس، كنشعلوا واحد المجمر ونديروا بحال اللي كنبخروا به ونستنشقوه ونبخروا به الدار كامله. يعني داك الفيروسات الغير مرئيه راه مازال كدور، كتقول انا خديت هذا الدواء مازال ما وقع ليا والو، مازال ما بريت، لا غادي نبقاو نبخروا به لمده 7 ايام حتى كنطردوا داك الفيروسات من البيت تماما. وقول وداعا للفرماسيين وتكايسوا على الجيب، كلشي موجود عندكم في المطبخ ديالكم، ادويه طبيعيه من الغيار بالمية ديال جدودنا وديال مواتنا اللي اكيد تعافينا بها، وكذلك ندرجوها حتى مع وليداتنا. يعني شي حاجه كيف ما كنقولوا دقه في بطله. بالنسبه لهاد الشريحه كيف ما قلت لكم حتى تدوز اقل نسبه 3 ايام
عاد نبقاو نتناولوها يعني وحده اما في الصباح او اثناء النوم، يعني حبه وحده في النهار لان الشريحه مجهده وسخونه، وكذلك الثومه وزيت الزيتون. عندنا هنايا هذا المشروب الفعال الصحي ديال النعناع وشرائح البرتقال والحامض والعسل. وكذلك عندنا درنا المشروب ديال البابونج والزنجبيل والحامض والعسل. وكذلك درنا المشروب الطاقه اللي كينظف الرئتين، يا سلام، ديال الخرقوم والزنجبيل والحامض والقرفه والعسل. العسل كيبقى اختياري بالنسبه اللي ما كيبغيش يتناول شي حاجه هكاك صامته يضيف العسل. كذلك درنا هنايا هاد مركز الثوم مع العسل ومع الزيت، يا سلام، معلقه ودعي الكحه والسخانه البارده داك التبوريشه. وكذلك درنا هنايا الزعتر مع الزيت ومع العسل اللي غنعطيوهم لوليداتنا اللي ما كيبغيوش الثومه. وكذلك عندنا هنايا هذا الميديكامون خطير ديال غير الليمون والعسل، كيف ما شفتوا في الفيديو ديال الرضع، هو الاساس ديال الرضع، ممكن يشربوه حتى الكبار، يا سلام، روعه، خطير بكل معنى من كلمه. وكذلك المشروب ديال التغرغيره، ونشربوا غير معلقه، ما تنساوش 3 تغرغيرات، ونشربوا غير معلقه ديال الحامض والزعتر والعسل. وما تنساوش ليا لي زونتي بيوتيك الطبيعي مليار بالمية ديال اللفت، شي حاجه خارقه للعاده، يعني غير معلقه لا داعي تكرريها مره وجوج وثلاثه، يعني بحال هاد الفيته هذه عطيتها لولادي ب3 كل واحد حدا معلقه عفوا. شي حاجه خطيره، غير جربوها وردوا عليا الخبر. هادشي راه ما جبتوش من راسي، جبتو من قاع الخابيه ديال مواتنا وديال جدودنا والى اخره، وانتم كملوا من راسكم. كيف ما شاهدتوا معايا الفيديو ديال اليوم كان بالتفصيل وبالمفصل وبالمفيد، الوصفات الطبيعيه مليار بالمية ان شاء الله. اللهم نسالكم العفو والعافيه، والله يشفي جميع المرضى المسلمين. نتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو ديال الاقتراح ديال اليوم هما الادويه الطبيعيه، والله يجازيكم بخير. ما تنساونيش غير من لايكات ديالكم ومن البارطاج ثم البارطاج باش تعمل فائده على الجميع ورحمه على الوالدين. والى اللقاء في وصفه مقبله ان شاء الله.